في شويه مواقع وابلكيشنز كده لو انت بتسافر هيفيدوك جدا جدا جدا. واكيد مش هقول لك جوجل مابس وجوجل ترانسليت، دي حاجات انت المفروض تبقى عارفها لوحدك. اول واحد روم توريو، وده بيعرفك لو عايز تروح من اي مدينه لمدينه تانية تركب ايه وبكام، وايه الوسائل المواصلات المتاحه، يعني لو في اتوبيس، لو في مركب، لو في قطر، لو في طياره، هيقول لك كل حاجه بالتفصيل. 2 numbeo.com، الموقع ده بيقول لك على سعر اي حاجه في اي مدينه انت عايزها، وده مهم جدا عشان يعرفك قبل ما تسافر هتصرف ايه، بالذات في بند الاكل. وهتلاقي دايما بيحط سعر البيج ماك كام عشان يعرفك برضو عموما سعر الجانك فود بيبقى كام. ايه ما تنساش احنا مقاطعين نصرة لاخواتنا في فلسطين، وان شاء الله ربنا ينصرهم. 3 هيتش هايكر، ده لو عايز تكسب فلوس. الناس مفروض بتبعت معاك حاجات وانت مسافر، انت راجع ممكن برضو تبعت معاك حاجات، وممكن تاخد على الكيلو حوالي 25 يورو. فلو انت نقلت حاجات حوالي 10 كيلو ممكن تاخد حوالي 250 يورو. 4 هوستل وورلد، وده عشان انا مينيماليست وما بدفعش كتير الصراحه في الاقامه، فبالنسبه لي ان انا اقعد في هوستلز اهم واحسن 1000 مره من ان انا اقعد في اوتيلات. هوستل وورلد احسن كتير من بوكينج، لان هو بيديك امكانيه ان انت تتعرف على ناس من خلال الابلكيشن وتنظم معاهم رحلات.